الله ينشر العالم تمام. يعني انه هدول البيوت شايفهم. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا أبو مالك، صور لي إياها مقطع فيديو وتاريخ. على اساس من عندك نروح. عينكم طيران الحربي بالجو. طبعا نحن انتم مالكم يعني مالكم متخيلين الموقف، مالكم متخيلين الصورة. يلي شاف مو مثل يلي عم يسمع هلا. انتم الناس انقامت من تحت ردم هون. والله يفرج. خلعوا الحيطة طلعوها. الله اكبر. هذا بيت الدارج هذا كله. ليش صايرين هون فتنا؟ اضرب هي ما بتصور هي. هون روح. يلا يا مالك. واحد صورنا يا عم. خذ هدول، خذ هدول، خذ هدول هيك كلهم مالك صورة كاملة. 2000 دولار. 3.